فيديو قنبلة الموسم. شوفوا له هذا القدامي ابو الانفور الثلجية، عنده اسلوب خرافي، وحفظوا اسمه كلش زين، اسمه بارزاني، وحفظوا لي اسمه كلش زين. وبالصدفة طلع هذا قائد الطيارة. طبعا هذا حطيته ببالي، بس شوفوا المفاجآت اللي راح تصير بهذا ال game. يا محمد. هذا عندي. صوت. تليفون. اكو هنا واحد والله. اوه، شوف ال nade، ابلع. بارزاني قائد الطيارة، ابلع حبه من عمك ريمو. دير بالك ضلعي، يم صاحبي رقم واحد ناس. ولك سيارة، لا، وقعوا صاحبي single. انا اعلمك ولك single. لا يا الله، فنشة كي اي. انا اعلمهم، هذول اجوا. يا محمد، شو وقت يوقع يا اخي؟ مستحيل هذا، شو وقت يوقع يا اخي؟ بوش والله فوقاي. شو مرحرقة ولك؟ حركتي. ابلع ولك ابلع، اريد افنشه ورب الا افنشه. وينه؟ ما اقدر اروح له منه، صاحبه يوقعني. تعالوا لك، اقعد لك اقعد من عمك ريمو. يلا single مو؟ وين صاحبك ولك؟ هذا صاحبي هنا. هذا وين ابين؟ تعال ولك، ابلع عليك. تريد تشريد كي اي مو؟ يلا ابلع من عمك ريمو ابلع. طبعا حبايب القلب، اللي اريده من عندكم تحطون like وتشتركون بالقناه وتتابعوني، لان تفاعلكم نازل وماكو واهس انزل مقاطع. ولك ها شلون؟ لا حول الله، هاي شهالكمبره؟ ايش سويت بالوادم؟ صار لي ساعة مكمبر وباوع عليك. يا اخي عجبني احترافه، ورب الكعبه راجع لك اليوم الا ابتلي بي كان علمك. هاي شنو هاي؟ هذا واحد هنا، شوف ايش راح نسوي له. نجي منا نرمي، تعال وراك حب وراك، وين تبوع مناك؟ يلا قاعد حبيبي، اعطيني loot يا معود. ولك هذا ما يتفاهم. هاي شنو هاي؟ ولك كمبور، شوف ايش سوى بدمي. روح اوقع knock يا الله، اعطينا مجال يا معود. ولا يعطي مجال يعني ضلعي، لاحق على العلسة، لاحق والله لاحق، بس اعطيني مجال اعالج. وين هذا؟ ورا البيت صار حبي، بعد ما استحمل والكعبة الا وش. تعال بالايوجي يا محمد، ابلع سمكة. فنش روحه، ابلع ولك ابلع.